اهلا بيكم في فيديو جديد. لو قلت لك ان الموقع اللي قصادك ده بال3 دي التفاعلي والتأثيرات الخرافية دي اتعملت من الصفر في 5 دقايق ومن غير ما اكتب ولا سطر كود واحد ومجانا 100%، صدقني. قنوات كتيرة بتعقد لك البرمجة بس احنا هنا بنجيب لك الخلاصة. النهاردة هعلمك الخلطة السرية لدمج الذكاء الاصطناعي مع مكتبات ال3 دي المجانية عشان تبني مواقع خرافية تقدر تبيعها للعملاء بأرقام محترمة جدا. اعمل لايك واشتراك في القناة وركز معايا في الفيديو ده. زي ما انتم شايفين هنا الريبورت برضو بيتفاعل مع الماوس ويقول لك ازاي تجيب اي تصميم يخطر على بالك او اي جزء في الموقع عايز تصممه وتعمله زيه بالظبط، وكل ده بطريقة سهلة. اول حاجة معانا الموقع السحري الجميل جدا ده. الموقع ده بيوفر لك تصميمات 3 دي مجانية تقدر تضيفها في الويب سايت بتاعك. تقدر تاخد من عليه اي تصميم، هنلاقي عليه تصميمات كتيرة جدا للذكاء الاصطناعي. اول حاجة البطل بتاعنا النهاردة اسمه اسبلاين دوت ديزاين. الموقع ده بيوفر لك تصميمات 3 دي او اي ديزاين يخطر على بالك او اي شيء انت عاوزه. اول حاجة اول ما بتبدأ بتدوس على جيت ستارت ات از فري، تبدأ بيه بشكل مجاني. اول بعدين بتسجل بايميل جوجل عادي جدا. تصميمات كتيرة ممكن تختار منها أي تصميم يعجبك وتعمل زيه على الويب سايت بتاعك. مجرد ما بتضغط عليه كده بتفتحه. زي ما انت شايف احنا عارفين المنافسين كلهم اللي بيصمموا كلهم بيجيبوا الصور ثابتة، لكن احنا النهاردة في الفيديو هنجيب تصميمات تخطف العين. زي ما انت شايف كل دي تصميمات موجودة عليه. تقدر بقى تختار الزاوية اللي انت عاوز تخطفها على الويب سايت بتاعك بتاعت الشكل. طبعا تقدر تختار من هنا ال 3 دي، تصميمات 3 دي هتلاقي تصميمات 3 دي جدا كتيرة وتفاعلية كلها تقدر تضيفها على الويب سايت بتاعك. هنا في المربع البحث يا شباب فوق تقدر تختار او الفكرة اللي في دماغك. يعني انت بتبني ويب سايت مثلا بيتكلم عن الالعاب الجيمز، فبتكتب فوق جيمز. بتتكلم على الويب سايت بيتكلم عن الديكور، هتكتب ديكور. اي حاجه تخطر على بالك بتكتب الاسم بتاعها وبتعمل سيرش، تظهر لك في نتائج البحث هنا تصميمات 3 دي تقدر تضيفها على الويب سايت بتاعك. طيب ازاي نضيف التصميم ال 3 دي على موقعنا؟ كلها خطوات بسيطة. أول حاجة هنيجي على جوجل أنتي جرافيتي أو ما تفتحه بالشكل ده. خلي بالك هو لو فتحتوا النهاردة جوجل أنتي جرافيتي 90% منكم هيقولوا لهم إن هو محتاج تحديث. دي نقطة مهمة جدا. هسيب لكم الرابط بتاع الرسمي بتاع جوجل أنتي جرافيتي، هتنزله من جديد وهتعمل تثبيت ليه. هيشتغل معاك على طول بدون أي مشاكل، عشان في ناس كتيرة مش شغال عندها. دي الرسالة اللي هتظهر لكم لو انتوا ما فيش تحديث عندكم او مش هيشتغل. هيديك الرابط الرسمي لجوجل انتي جرافيتي عشان تنزله. طبعا انا بستخدمه في الخطة المجانية يعني مفيهوش اي مشكلة. اول حاجة بدوس اوبن فولدر ونختار الفولدر اللي هنثبت عليه المشروع بتاعنا او الويب سايت بتاعنا. هندوس نيو فولدر وبعد كده هتدوس سيلكت فولدر، ثبت الملف اللي انت عاوز تنشئ عليه او جواه المشروع. وكمان لو الرصيد بتاعك خلص بتقدر تعمل ساين اوت، تسجل خروج من الحساب ده، تسجل بايميل جوجل تاني عادي جدا وتقدر تكمل على المشروع بتاعك. بس هو الليميت بتاعه جميل جدا صراحة، انا بستخدمه دايما. تيجي تختار هنا الوضع بتاعك سواء فاست او كده. قلت له هنا انشئ لي صفحة هبوط مميزة بتصميم مبهر. وطبعا قلت له عشان احط عليه السماعات والواقع الافتراضي. وهبدا هنا اختار الموديل اللي هيبدا يصمم لي التصميم بتاعي. فعندك هتلاقي كلود سونيت، كلود اوبس. انا هختار الجيميناي زي ما هو مختاره وهبدا ادوس ارسال. طبعا هو دلوقتي بيبدا يكتب الكود يا شباب، ما بياخدش ثواني، سريع جدا معايا. من ساعه ما استخدمته بالذات في التحديث الاخير هو جميل جدا وما فيهوش اي مشاكل. فانصحكم تحدثوه عشان هو اصلا مش هيشتغل بدون تحديث. ركز معايا لاخر الفيديو عشان نجيب لك موقع تاني جميل جدا هيعجبك، عشان تصمم على مزاجك مش على مزاج الاي اي. هتتبسط جدا لما تشوف الموقع ده. طبعا هنا بتدوس اكسبت اول
نفتح بقى التصميم اللي عمله وكده. زي ما انتم شايفين بصوا على الجمال، بنى في ثواني الهيكل والالوان الغامقه والزراير، وبس ساب لي الخلفيه فاضيه زي ما طلبت منه عشان نحط بقى فيها ال3 دي بتاعنا اللي عاوزين نحطه. طيب هنجيب منين بقى الكود بتاع ال3 دي؟ هندخل على الويب سايت، اي 3 دي بقى يعجبك على الموقع عاوز تضيفه. طبعا تقدر تشوفوا بقى الزوايا بتاعت التصميم اللي انت عاوزها، اي زاويه انت عاوزها بتدوس هنا تحت خالص هتلاقي فيه اتجاهات، كل زاويه انت عاوز تعرضها على الويب سايت بتاعك مفيش مشكله، بتدوس هنا على رمز التشغيل عشان تشوف اللي هتعرضه على الويب سايت بتاعك. يعني انت بتختار كمان زاويه بتاعت ال3 دي اللي هيعرضها على الويب سايت بتاعك. بعد ما بتختارها هنا بتدوس على حاجه هنا، بعد كده ندوس ريسيت او تصميم زي ده مثلا، او اي تصميم. الموقع فيه تصميمات كتيره جدا. تمام. بعد ما بتختار التصميم يا صديقي، احنا مثلا خلاص انا ثبت على التصميم ده عجبني، تنزل تحت على حاجه اسمها ريميكس. اول ما بتدوس ريميكس هنا، يعني ريميكس ان انت تعمل تاخد الكود، انت عاوز الكود دلوقتي هتعمل ريميكس، دوس ريميكس. طبعا هنا بيظهر لك ان عدد المعجبين وعدد اللي شافوا التصميم ده وعجبهم والكلام ده، وهتلاقي كومنتات برضو تحت مكتوبه الناس عاجبها. هتدوس ريميكس. بعد ما دوست ريميكس دوس على السهم الصغير ده صديقي عشان بس تشوف الشكل اللي انت اللي هتستخدمه قبل ما تستخدمه على الموقع بتاعك، وتشوف الحركه بتاعته وكده. لو عجبتك خلاص بتدوس حرف الاكس، وتدوس هنا بقى على حاجه اسمها، تقدر تعدل على اي حاجه بقى انت عاوزها. هنا في حاجه اسمها اكسبورت، تقدر تصدر بقى الكود بتاعه عندك. تقدر تاخد الكود نفسه ومثلا لما اي مكتبه انت عاوزها، مثلا رياكت، نيكست جي اس، او 3 دوت جي اس، اي حاجه انت عاوزها. بس احنا مش هنعمل الخطوه دي، الخطوه دي معقده شويه، فاحنا عشان ما نثبتش مكتبات ونوجع دماغنا هنختار الاختيار التاني. الاختيار التاني سهل جدا وهيتضاف على الموقع بتاعك بسهوله. وبعد كده بناخد الكود اللي هو ادولنا. زي ما انتم شايفين انا هاخد الكود اللي هو بتاع الاختيار التاني ده، هاخده كوبي. قلت له هنا بقى قم بتضمين كود العرض ثلاثي الابعاد اللي اديتهولك ده للقسم بتاع الهيرو، وهبدا انسخ الكود اللي خدته من سبلاين لهنا في انتي جرافيتي. يعني انت الجزء اللي تحت ده بتاخد الكود تضيفه فيه. انا هسيب لك برضو البرومت ما تقلقش عشان تقدر تضيفه وتستخدمه عادي. اخد بقى الكود او الكوبي، ركز معايا في النقطه دي عشان مهمه جدا. وبعد ما بديله الكود بقى اللي اداهولي هبدا ادوس ارسال وهنتظر ثواني. هو خلص كده، هنعمل بقى تحديث للصفحه، لسه مخلصش. طيب لما يخلص هنشوف دلوقتي مع بعض. طبعا هنا خلص يا شباب، هدوس اكسبت اول بالشكل ده. هرجع بقى على الويب سايت بتاعي واعمل له ريفريش، هفتح كده اندكس وهعمل ريفريش. زي ما انتم شايفين ضاف خلال ثواني التصميم اللي انا اديته له، وتصميم تفاعلي بيتفاعل مع الماوس. طبعا هيعجب الزوار جدا وهيخلي واجهة الموقع بتاعك شكله احترافي جدا. طيب دلوقتي عشان الموقع بتاعنا يبقى جاهز للبيع واي حد يقدر يدفع فيه فلوس، طبعا محتاجين نضيف فيه اقسام. طبعا نضيف الاقسام دي ازاي يا شباب؟ هندخل على موقع اسمه 21 اللي هو الموقع ده st.dev. الموقع ده بيعمل لنا ايه؟ بيكون في مكتبة سرية مليانة تصميمات عالمية جاهزة، تقدر تاخد الشكل اللي انت عاوزه وبعد كده تحطه في الويب سايت بتاعك. هنلاقي اقسام كتيرة جدا هنا كده، مثلا البرايس، الاسعار، الماب، الكارتز، اي حاجة تخطر على بالك جوه الويب سايت بتاعك تقدر تاخد التصميم بتاعها من هنا. هتلاقي مكتبات كتيرة جدا او تصميمات قصدي كتيرة جدا. شوفوا اي كام تصميم هنا، كل قسم فيه تصميمات كتيرة جدا تقدر تاخدها وتضيفها على الويب سايت بتاعك من غير ما تحتاج تكون مبرمج اصلا. هنشوف هنضيفها ازاي مع بعض. مثلا ده قسم صفحة التسجيل بأي ويب سايت عندك، فانت بتختار اي كارت بقى، اي شكل من دول، تفضل تقلب كده هتلاقي اشكال كتيرة جدا تختار منهم التصميم اللي يعجبك. اي حاجة بقى زي ما انتم شايفين انا بقلب كده اشوف اي حاجة تعجبني. انا بس بقلب معاكم عشان اوريكم بس ايه الحاجات اللي تعجبني. ده مثلا قسم الاسعار، لو انت عايز تضيف قسم الاسعار في الموقع او وكده، هنا في عندك تصاميم كتيرة جدا. شوف اي تصميم يعجبك فيهم هتاخده زي ما هو وتحطه في الويب سايت بتاعك. طب ازاي ناخد اي تصميم يعجبني؟ انا اشوف اي تصميم يعجبني، فليكن عجبني التصميم ده،
طبعا هنا من فوق لازم تختار انت عاوز الشكل اللايت مود او الدارك مود، فانا عاجبني الدارك مود، فليكن هاخد الدارك مود. وهنا هاجي على كوبي برومت، هتاخد البرومت اللي صمم التصميم ده بالظبط عشان تقدر تعمل زيه. في دي هنا مكتبة سرية فيها كل التصميمات اللي تخطر على بالك. هاجي هنا اقول له اتش قسم الاسعار في الويب سايت بتاعي ده في انتي جرافيتي طبعا في الشات، وهبدا اديله الكود اللي انا خدته كوبي، البرومت اللي انا خدته كوبي كله احطه له هنا لزق، وهبدا ادوس ارسال. خلال ثواني هتلاقي التصميم اللي انا عملته هناك اتنقل حرفيا للويب سايت بتاعي، هتشوفه دلوقتي. طبعا لو لقيت تفاعل على الفيديو ده وعجب ناس كتير هنشر فيديوهات كتيرة بنفس الفكرة. هو الويب سايت بتاعي هبدأ اعمل ريفريش او تحديث للصفحة هنا زي ما انتم شايفين خلال ثواني. طبعا هنا بيتفاعل مع الماوس، هنزل تحت بقى عاوز اشوف بقى التصميم اللي هو عمله اهو يا شباب. التصميم اللي انا عملته اهو اتنقل حرفيا زي ما كان على الويب سايت زي ما انتم شفتوه للويب سايت بتاعي بنفس الشكل بنفس التصميم. عاوز اقول لك مهارة زي دي دلوقتي بتتباع بارقام خيالية على مواقع الفريلانس. لو استفدت من الخلطة دي وفتح لك باب رزق اخبط لايك واشتراك في القناة عشان لسه السلسلة دي فيها ادوات هتخليك حوت في مجال الذكاء الاصطناعي. وسلام. كمان تقدر تعمل ديبلوي للويب سايت لو عاوزين نعمل له ديبلوي او نشر على اي استضافة انت عاوزينها اكتبوا لي برضو في التعليقات. والى اللقاء في فيديو جديد ومع السلامة.